السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. منورين مطبخ الست حبيبة. صلوا على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. حبيبي يا رسول الله. النهاردة عندنا تورتاية جميلة جدا، لذيذة وخفيفة في نفس الوقت. ده ديزاين كان العميلة مختاراه وانا نفذته لها في بعض الحاجات كده، حاجات صغيرة كانت محتاجة هي. صورة لعروسة البحر، فأنا ما كانش عندي عروسة البحر، هي كانت طالبة الأوردر قبليها بيوم الساعة 11 بالليل وخدتها تاني يوم الساعة 9. فما كانش ينفع إن أنا أعمل لها الصورة بتاعت الشوجر شيت، لأنها بتاخد تقريبا من يومين لتلاتة. المهم بالنسبة للكيك بتاعنا احنا كنا خبزناه قبل كده كذا مرة. فانتي لو هتستعملي اسبونج جاهز، عارفين ان احنا بنستعمل الاسبونج الجاهز من 5 بيضات لو هم كبار، 6 لو صغيرين. وبنستعمل النص كيلو الاسبونج الجاهز، وبنعمل معاهم نص كوباية مية ساقعة، وعليهم معلقة خل وكمان معلقة محسن جل، وممكن تحطي ظرف او 2 من الفانيليا لو انت حابة ان التيست يكون عالي. بس الدقيق بيبقى فيه كل حاجة، بيبقى محسنات وبيبقى كيك وكل حاجة. المهم احنا بنخبز الكيك بتاعنا في حلة الكيك، بندهنها زبدة، ويستحسن يكون زبدة لان بيبقى افضل، بيخلي الكيك بتطلع طرية وبتخرج معاكي بسهولة. بعد كده بنغلف الحلة بورق الزبدة، وبنبتدي ان احنا نصب الخليط، وبالستيك بتاع الشيش بتاع الطاووق بنفضل نلف في الحلة بتاعتنا عشان نخرج كل فقاعات الهواء اللي موجودة. بنبتدي ندخل الكيك بتاعنا على درجة حرارة 180. ما بستعجلش عليه علشان ما يتلسوعش مني. بيقعد تقريبا في الفرن من ساعة ل10 دقايق لساعة، لأن الحلة بتبقى ارتفاعها عالي زي ما انتوا شايفين. ببتدي ان انا اخبز الكيك قبلها بيوم، يعني انا خدت الاوردر منها الساعة 11، قمت اشتغلت فيها على طول وبردتها عشان اشتغل فيها تاني يوم. ما ينفعش الكيك بتاعك يشتغل فيه في نفس اليوم عشان بيبقى مش بيديكي نتيجة كويسة، وبيتعبك جدا جدا في التجليس. انا كنت مبرده الكيك بتاعي، وابتديت ان انا اقطعه بالمنشار على رقم 8 كده. ابتدي يديني 4 طبقات. الطبقة الاخيرة، هي كانوا 5، بنشيل الطبقة الاخيرة بتاعة زفارة الكيك لان ما ينفعش ان احنا نشتغل بيها، هتعمل ريحة وطعم مش كويسين في التورتاية بتاعتك. فانا استغنيت عن الطبقة بتاعة الوش اللي في الاخر، خدت طبق ال4 طبقات زي ما انتوا شايفين كده. بس دي باين تقريبا، لا ده دي انا كنت مقطعها على 5 عشان كانت الطبقات صغيرة، فانا قطعتها على 5. بس انا في العادي بقطع على التورته على 4، بتديني كويسة كده. دي هتبقى معاكي خفيفة، وزي ما انت شايفة كده تعبتني لما جيت اشيلها، بس صلحتها يعني الحمد لله. بتتكسر مني بسرعة. فانت لو كنت زي كده، انا كنت الاول بعملها على 4 بريح نفسي. ليه؟ بتبقى بالنسبة لي بشيل الطبقات، بتبقى سهلة معايا ما بتتكسرش. تمام. اما انت لو عايزة زي كيكة العسل كده، الطبقات صغيرة بتقطعيها زي ما انت عايزة. هنا جلست التورتية بتاعتي، الكيكة الخفيفة بتاعتي بتاعت التجليس. بحط كوباية من الكريم شانتيه مع كوباية ونص مية، او نشيل منها كمان معلقتين عشان تبقى الكريمة خفيفة. وببتدي ان انا اجلس بيها واحشي بيها. حطيت التورتية بتاعتي في الفريزر، وببتدي دلوقتي اظبط الالوان بتاعتي. بنجيب بولات وبنحط فيها، انا عندي الوان اللي هي الماجيك اللي هي الجل. ببتدي ان انا اظبط الالوان بتاعتي، حط الصورة قدام مني، وبشوف شكل اللون عامل ازاي، وبحاول ان انا اطلع نفس الدرجات على قد ما اقدر، لان من موبايل لموبايل اللون بيختلف. فالحمد لله الحمد لله، فضل وعدل من عند ربنا، انا عرفت اجيب اللون بتاع الموبايل. انا ماليش دعوة هو كان في الاصل ايه، بس انا جايبه لون التورتايه اللي موجود في الموبايل، الصوره اللي جاياني. والحمد لله ربنا قدرني و... ويعني وقف جنبي وخلاني الالوان طلعت كما يجب، او زي اللي موجوده في الصوره. عمال ما نظبط الالوان مع بعضينا كده، وعمال ما نشوف احنا هنعمل الوردات بتاعتنا ازاي. طالبة منكم خدمة ايدك كده بس يا ست الكل، انزلي تحت، حطي لايك بصابعك الجميل الأمور ده. واللي ما اشتركش ودخل عند حبيبة وأول مرة يشوف القناة، خش مطبخ الست حبيبة، هيعجبك. في حاجات حلوة قوي هتعجبك، ووصفات تقدري ممكن تطلعي منها بمعلومة أو بوصفة تكون تعجبك من عندي.
وكمان تدوس على زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، اي فيديو ينزل عفوا حضرتك يجيلك اشعار بيه. اتمنى ان انتوا تكتبوا لي كومنت حلو يكبر بخاطري. الشغل والفيديوهات مش بيجيبوا مشاهدات، بس انا بعمل اللي عليا والباقي على ربنا، وما عنديش حاجة تانية اقولها غير بقى ما تنسنيش في الدعوة الحلوة والكومنت الجميل. لو ما كانش يخص الوصفة فصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، ودعوة جميلة كده بصلاح الحال لينا والجميع ما خلق يا رب، اللهم امين. ووعدكم ان شاء الله يا رب بزيارة الحبيب الغالي زي ما انا بتمناها تتمنوها انتوا كمان. ما تنسوش اللايك. هنا بقى كنت انا عملت لونين. انا عندي اللون اللي هو الليموني، مش الليموني، اللون اللي هو البستاج اللي هو الفاتح، والاخضر الزرعي. ده بيبقى ليه لون وده ليه لون. اوعي تقولي انا هحط من ده، مهما ما تحطي من اللون الاخضر الغامق ده ولو نص نقطة مش هيديكي نفس درجة البستاج اللي انا عاملاه بتاع التورتايه. ماشي. هنا انا عندي الاخضر لفروع الشجر، وعندي وردات موف، وعندي وردات آه، روز، وكمان البطانه بتاعه التورتايه. هنا بقى كنت انا بطنت بالابيض اللي اتبقى مني من التجليس، اللي هو ايه، لميت بيه الفتاته بتاعه التورته علشان لما اجي احط اللون بتاعي ما يبانش ان في تحتيها اي ثغرات او اي حاجه تدل ان في حاجه مش حلوه. تمام. هنا اهو انا خدت اللون بتاعي، ببتدي بقى ان انا هجلس بيه. اشتغلي بقى بمزاج. هنجيب كوبايه فيها ميه سخنه، وتبتدي ان انت تحطي السكرابر بتاعك، بتشيلي الزيادات وتبتدي ان انت تجلسي وتمسحي السكرابر في الميه السخنه، وتبتدي ان انت تشتغلي تاني. كل ما تشتغلي وتلاقي فيه فراغات في التورتايه تبتدي ان انت تظبطيها. كل حاجه بعملها قدام منكم، لان انا عايزه اقول لكم على حاجه، والله حاجه تضحك. التورتايه انا لما نزلتها شورتس لقيت حد بيقول لي ان انتي التورتايه دي جاهزه وانتي حطاها شورتس. يا جماعه انا اهي، انا عاملاها بايديا قدام منكم والله. يعني ازاي هنجيب تورته وننزلها باسمنا وهي مش بتاعتنا؟ يعني ده حتى الضمير وربنا ما يسمحش بكده. المهم والله انا ما كنت هنزل فيديو، انا نزلته مخصوص عشان بس كان حد سألني، وانا كنت لسه بتكلم في البث من شوية. حد سألني على الروزيتات اللي هي دي، كانت فاكرينها ان هي عجينة سكر او اللي هي قابلة للمس دي. قلت لهم دي كريم شانتيه، بس انا شغلاها بطريقة، يعني انا مش مزودة السائل في الكريم شانتيه عشان كده طالع معايا. بصوا، كل ما الاقي فيها حتة مش متظبطة ما باخد وقتي، ما بحبش استعجل، ما بحبش. انا كان لسه فاضل قدام مني ساعتين واسلم التورتايه. دلوقتي كانت الساعة 7 وانا هسلمها الساعة 9. اتصلت بصاحبتها قلت لها خليها 9 ونص لان هي لسه في التلاجة وما اقدرش اديها لك، والوردات مش متماسكة عشان خاطر مفيش وردة تتخبط كده ولا كده وترجع شكلها ما يكونش مظبوط. ببتدي زي ما انتم شايفين كده واقفة بشتغل براحتي خالص بأريحية. بشوف ايه اللي متساوي وايه اللي مش متساوي، وبلف الدورة بتاعتي بتاعت التورتة، وببتدي ان انا اظبط زي ما انتم شايفين كده. عايزة اقول لكم ان الشكل كان تحفة تحفة تحفة. انا جلستها ودخلتها التلاجة، اتظبطت خالص خالص. وابتديت بقى ان انا اخد الاخضر دوت، حزمت بيه التورتايه من تحت عشان يديني شكل حلو. ليه الكريمه معايا بتقطع؟ عشان كنت حطاها شويه في الفريزر. الفرن كانت سخنه وكانت مسخنه المكان، فحطيت الاكياس بتاعتي في التلاجة. دي العروسه اللي انا قلت لكم عليها ان انا ما عنديش عروسه البحر، بس حطيت لها عروسه تانية مشيت مع التورتايه وكان شكلها جميل. الوردات اهي زي ما انتم شايفينها، انا عاملاها بكريم شانتيه والله. بس كل اللي انت هتعمليه اللي انت هتحطي كوبايه كريم شانتيه قصاد منها كوبايه ميه متلجه، وتخلي الكريم شانتيه يكون تخين شويه اكتر من بتاع التجليس. هنا بقى انا خدت القرطاس بتاعي او الكيس الحلواني، حطيت فيه كيس الاول، وبعد كده حطيت البلبله، وبعد كده حطيت كيس تاني عشان لما اجي، لان انا شغاله الورده البلدي ديت بقمع واحد، فازاي هشيل البامبا واقوم غاسله وارجع احط الاخضر؟ فكنت بشيل البلبله بس واغيرها من كيس لكيس. هوريكم الطريقه لما اجي اعمل تورتايه تانية بتسهل عليكي حتى لو انت عايزه تغيري 10 أقمع. زي ما انتوا شايفين كده بختار الحتة وبنسق الورد. ما بحطش كله جنب بعضه، الموف بعيد عن الروز عن الأخضر، بشوف ايه المكان الفاضي. زي ما انتوا شايفين كده، وطلعت التورتية جميلة وحلوة. كان المفروض
يكون فيه لولي ابيض، انا ما كانش عندي بس انا اشتغلت باللي موجود. اشوفكم على خير في فيديو جديد، وما تنسوش اللايك. سلام عليكم.